لماذا عدت يا ملك؟ أهزك الشوق؟ أهزك الشوق لوطن أصبح فيه القاتل ذا هيبة ووقار؟ لوطن تحكمه القبيلة ويستعمره السيد ويقوده حمار، وحكومة لا أمل فيها يستعبدها أمير البحار، وجماعة تقدس ولي العهد وتقبل حذاء حاكم الدار، وطاغية يرفع شعاراته في الليل ويقتل إخوانه في عز النهار. الشمال محتل والجنوب مختل، والشعب بدموعه مبتل، والأرواح ملطخة بألف عار وعار. جفت دموعنا وسئمنا العزاء وأدمنا الحصار، شعب بلا حاضر بلا مستقبل ينوح على تاريخ أجداده المنهار. لماذا عدت يا ملك؟ لماذا عدت يا ملك؟ كسرتنا بعودتك وألحقت بقلوبنا الدمار، قيدوك بتهمة الحنين وقتلوك بدون علم أو يقين، هكذا هم الثعالب حين ترى الأحرار. نعم نعم، فقد لطخت أنت بالدعاء ولطخنا نحن بدمائك يا شهيد الوطن البار. سلموا على أمي الغالية وضحكتها، يا ناس لفوا ونفع عطر شيلتها. سلموا على أمي الغالية وضحكتها، يا ناس لفونا بعطر شيلتها. صح متت بس بروح باق وانا درموه وهين فراق، يا يمه يدعب عبرك كل يوم كل يوم كل يوم.